circulatoire و respiratoire، ال abdominal يعني système digestif، ال pelvien يعني système reproducteur. فينا نجمعهم طبعا، ال abdominal، cavité abdominale وال pelvienne ب cavité وحدة بنسميها cavité abdomino-pelvienne. ولنخلص فعليا على الآخر نذكركم الفرق بين cellule ال procaryote وال eucaryote. شو الفرق بيناتهم؟ ال procaryote ما عندها un vrai noyau وما عندها organites cellulaires. وبس نحكي على cellule ال procaryote عم نحكي على شو؟ Exemple؟ بكتيريا. فيروس أو بكتيريا. Okay، ال cellule eucaryote في عندها un vrai noyau، في عندها شو؟ Organites. Organites. شو هن ال organites؟ مثل الريبوزوم. Mitochondrie. Réticulum، appareil de Golgi. Okay، متذكرين ومحضرين؟ Oui. تمام. طيب، بدكم نطلع كلنا سوا ولا كل وحدة لحالها؟ مثل ما بدك. راح حالها. طيب، إذا بتفضلوا كل وحدة لحالها ما في مشكلة الموضوع. هلا الساعة عشرة ونص وخمسة، بنبلش على 11 إلا ربع وراح نبلش. إيه، بس كيف بدكم تعرفوا مين بده يطلع؟ ما حسب ال liste، حسب ال liste تبع ما معي الأسماء. Liste، أنا معي أسماء مش هيك، أنا معي زينب سنديان بالأول. Okay، كل وحدة بتبعت للثانية وراها. ايه okay، كل وحدة. خلص يا عمي، خلينا كلنا مع بعض. لا، ما بدنا نكون. كل وحدة بس تخلص تبعت للي بعدها إنه أنت هلا دورك. حنبلش، حأعطيكم أول خمسة. زينب سنديان. فيني بلش أنا أول وحدة؟ لا. لا. حنبلش. خليني أنا. لا لا، زينب سنديان، ال ordre الأول خمسة هو زينب سنديان، ديما رفاع، ليال حسن، كريستال جريج، ورنا بوزور. هودي أول خمسة. Okay، يلا بعد 10 دقايق بنبلش على 11 إلا ربع. ماشي. يلا.